يلا ربط. يلا يلا، لا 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 تروح على السجن. حبيبي عندك سالفة جديدة. هذا جديد ما فيه شيء كذا مغسولات لاني ما. يلا عمي. بسم الله الرحمن الرحيم. شباب الكريم راح ينزل هذا اول صحن، اول صحن. ويضاعف الله لمن يشاء. وهاي الخدمة الجليلة ان شاء الله نسال الله القبول من الامام الحسين عليه السلام. الامام الحسين ضحى باولاده وجميع ما يملك، وما نقدمه احنا الشيء الا القليل القليل بحق الامام الحسين عليه السلام. احسنت احسنت شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا هو الصحن راح ينزل. يا اخي بس خلوه براحته، خلوه براحته. هذا هو الصحن. حاجي بیا، حاجی بیا، دارم میرم. عليكم مكر، لا تطق هاي اليد عليه. حسین حسین، نه بابا یه حسین رو میگم. علی این دیگه کرده کرده دیگه نمیشه. والله زدی به سرم دو تا غذا بده. ما تريد امام الله يجوركم، ما تريد ما تريد. هذا الشيخ فوزي الابراهيمي، هذا هو صاحب هذه ما تريد ما تريد ما تريد. هذا الصحن الاول، هذا الصحن الثاني راح ينزل بالكريم. وهذا الصحن الثالث. هذا اسحب الجدر، اسحب الجدر، اسحب الجدر، اسحب الجدر. اي خلي يشوفوا بس، خلي يشوفوا من الثاني شوية. بالك بالك، دير بالك من الوايرات، الوايرات دير بالك. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا الصحن الثالث. يلا ابو حميد خلينا صحن عملاق راح ينزل هنا ان شاء الله وجبة هدايا للمشاية في منطقة. دير بالك دير بالك. هذا الشيخ فوزي الابراهيمي على صاحب هذه الوجبة. يلا دير بالك، يلا دير بالك دير بالك دير بالك. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الصحونة ما شاء الله، هاي الزوار. سفريات. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو حميد خليك معك ابو سلم منا. ابو حميد.